أنا هلأ بمنطقة سابقا كان اسمه وادي إيران، هذا شارع وادي إيران. من هون تنزل السرابيس باتجاه سوق الدجاج كانت. هذا المفرق اللي وراي مفرق المستوصف والجنائية على الشارع. السلام ورحمة الله. طبعا رسميا حمص مدينة أشباح. هاي الشوارع كلها بعرفها أنا. شوف هلا مصور الجامع من جوا. تعالوا اخذكم على جامع الرحمة. هاي جامع الرحمة. عبد الرحمن نور، تعال لك، تعال تعال. طبعا عبد الرحمن صديقي من ايام الدراسة، درسنا سوا والتقينا بعد 14 سنة. 14 سنة. 14 سنة التقينا بحمص، كنا قاعدين بنفس المقعد. للأمانة أحلى عبد الرحمن كان ينقلني بالفحوصات. ما له خبر الأساتذة، لو بيدروا هلا مصيبة. يرسبونا، يسحبوا الشهادة منا. اسحبوها. سبحان الله، هاي الشوارع قديش مشينا فيها هون؟ كان لنا رفقات بكل هاي الحواري، كانوا كلهم يدرسوا معنا. هون ابراهيم سلطان بتعرفه؟ ايه بلبنان ابراهيم سلطان حكيت معه، هلا بحاطك الواتساب تحكي معه. تعال نشوف جامع الرحمة. هذا اللي وراي جامع الرحمة. هاي جامع الرحمة. هذا هيك وراي جامع الرحمة. ما في حدي، منطقة ما أنا مسكونة، منطقة ما أنا مسكونة، ما في حدي. طلعوا كل المنطقة من هذا شارع الرحمة. هذا برمضان وبالعيد ما لك اجر تحطها. كنت هون، هون ما كان لك اجر تحطها. هاي كانت كلها هون ناس وبسطات ومحلات. دمار، مدمرة دمار كامل. حتى الأنقاض ما ترحلت لحد الآن، ما بعرف ليش ما رحلوا الأنقاض بهاي المنطقة. هذا هيك وانت جاي من جهة الجنائية. السلام عليكم. يلا حيهم على راسي، الله يكرمك، جزاك الله خير. الله حياك على راسي. الله حيو، يلا حي الشباب. حي وادي العرب على راسي، الله حي الشباب. اخي ربكم. ورجعنا بعد امتى؟ ورجعنا بعد 14 سنة. بعد 14 سنة. تتذكر زياد البسكليتات؟ والله يخلينا احمد الشرع. تتذكر زياد البسكليتات؟ ايه. ومحل فلافل؟ لك ايه. سبحان الله دنيا. ذكريات حلوة، بترجع ان شاء الله. الله كريم، الله كريم يا خويي. السلام عليكم، الحمد لله رب العالمين، اخذنا حمص بفضل الله وفضل احمد الشرع. الله يخلي اياه ويطول بعمره. وهاي هون الحارة كانت ذكريات حلوة وان شاء الله بترجع. ان شاء الله بترجع الله يجزاكم خير ويكتب اجركم. الله كريم، الله يكرمك، الله يسعدك اياك. في امان الله يا اخي، في امان الله. خلي العالم تنزل والله. لا والامور تمام 100%. قولوا يا رب وانزلوا، نعمرها سوا ان شاء الله. الله كريم. السلام الله عليكم. يكرمكم، الله يكرمكم، في امان الله. هاي منطقة وادي العرب أو وادي إيران سابقا. نحن هون صار جامع الرحمة ورانا، شفتوه. عم نكمل هيك باتجاه هون بيت شرقية النجارين. هاي حارة بيت شرقية النجارين. ما في الحارة، الأنقاض لساتها بالأرض، ما شال شيء يعني. البيوت لساتها على دمارة تقريبا. ما بعرف في حركة سكان أو في ناس راجعة، بس هاي حال البيوت يعني بهاي المنطقة. شوفت عينكم الصورة تتكلم. هون هذا المحلات كانت لخاله لأبي، محلات نجارة هاي كانت لخاله لأبي. حياك الله. أهلا. هذا اقل بيت ضرر بحمص، ما ضايل منه شيء. العفيش شلون نسيانين لك اخواتي، هاي العفاش شلون نسيانين تبعت المروحة بتنباع حديد هاي لك يا اخي. طلع ما عادين حتى هدول بهدول قال مشان ياخذوا الحديد، قد ما انهم جوعانين ولاد زنوي. طلع هاي فرشان الكهرباء هون، هاي ساحبينا ساحبينا العفيشي هذول. يلا خير، هاي اقل بيت ضرر. ها هذا اقل شيء ضرر في درج، يعني هذا البيت لقينا فيه درج طلعنا عليه. في عمارات عبد الرحمن عمل لهم، لقينا هذا البيت فيه درج، في بيوت ما فيها درج يا جماعة. يعني ها يا شباب العفيشي تاركين بورة مي لك يا اخي، في بورة مي هون ما كانوا ساحبينه. عمول لنا العفيشي تاركين بورة مي هون، شلون نسيانينه؟ لك شلون نسيانين لبورة المي؟ هون كان محل الفلافل للشيخ، هون محل الفلافل للشيخ، هون كان فوق بيت السلطان، وهذا ايران. هذا الشارع اللي انا فيه شارع بيت العزو، هون كانوا كلهم ساكنين بيت العزو. هذا شارعهم هيك، هون في لهم محلات كان خرطة والقصص هاي. هلا هون direct مدرسة ناصر العلي قدامي. هون كان بيت رفيقنا نور بشعرات، تتذكروا نور المصري؟ ولا ما بتعرفوا عبد الرحمن؟ لا ما بعرف. طبعا نحن بحمص بحي السبيل، هاي حارتي. هلا بورجيكم الحارة تماما. على يسارك مدرسة ناصر العلي، هاي على اليسار هون مدرسة ناصر العلي. كيفك؟ شو أخبارك؟ حياك الله، الله يكرمك، الله يرضى عليك. أنت اسمك علي؟ حياك الله، أهلا وسهلا، الله يرضى عليك حبيبي، جزاك الله خير. هاي حارتنا هيك صارت، وهاي هيك باتجاه باب تدمر، باتجاه طريق باب تدمر والمحمصة القديمة. هاي ناصر العلي هون. روح جعفر لساته ساكن هون والله. مشكور، الله يكرمك حبيبي، شكرا. هاي حي السبيل حارتنا، كنا من هون نطلع مدرستنا. هون كان بيت مين يا الله على اليسار؟ هاي حي السبيل ما في شيء. هون كانوا بيت والله نسيت يا اخ، بيت باكير. كانوا هون بيت باكير، كانوا بيت باكير. هاي حواير بيت باكير. تطلع نطلع من هون ولا من هون عبد الرحمن؟ روح. هذا شارع جامع الرحمة، أول ما تفوتوا علي. بس عندنا مناشدة للدفاع المدني، هاي الشوارع ما تنظفت بحمص. وادي العرب، ورا وادي العرب شارع جامع الرحمة، هاي ما ارتفعت منها الأنقاض ولا شال منها شيء، الشوارع مسكرة هون يعني. هذا الشارع دوره هيك بوديك اخرته شارع الرحمة يعني، من جهة مدرسة أحمد متعب درويش على اليسار. طلع خرباني لك يا عبدو، خرباني. مباشرتي هيك وادي العرب، وادي ايران سابقا، دغري وانت نازل عند مدرسة أحمد متعب درويش. هاي مدرسة بنات هون ولا شو عبد الرحمن صارت؟ لا لا، مدرسة ابتدائي. ابتدائي هاي؟ مختلطة. مختلطة؟ ولا لحد يا اخي نحن كنا ابتدائي لحد شو؟ تنتين ابتدائي. تنتين ابتدائي. تعال هاي مدرستي، هاي هاي كانت مدرستي بصف السادس. هاي مدرسة أحمد متعب درويش، هاي مدرستي بصف السادس. هاي كانت مدرستي بصف السادس، درست فيها. بعدين انتقلت على أحمد شوقي. هاي أجواء العيد بحمص. معيدين الحماصتي، معيدين. حياك الله. هاي. هاي. شلونك؟ تعال. شلون الوضع؟ دهب. شو الاوضاع؟ والله بيت عشوائي يا عمي. يلا حيهم. تعال. شو اسمك انت؟ خالد. حياك الله. وانت؟ انور. انور، اهلا وسهلا. يلا عيد سعيد. يوميات مدينة الحوراني. تمام باي. هذا شارع الستين، شارع مغاسل الشرق الاوسط، هنيك صارت. هيا احنا على شارع الستين هلا، قدامنا العباسية وقدامنا المستوصف. هذا هون وراي مستوصف العباسية. حياك الله، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ يا حياكم الله، منورين منورين على راسي، الله يكرمكم، عيدكم سعيد، اشوفكم على خير. باي يا اخي، تعالوا تعالوا، نور، عيدك سعيد. حياك الله، الله يكرمك. هاي المستوصف، هذا مستوصف العباسية هون، هذا مستوصف العباسية. هاي نحن هلا اول العباسية، رايح على مدرستي، مدرسة احمد شوقي. طبعا انا بمدرستي. عبد الرحمن متحمس جايب شنطة. عبد الرحمن متحمس جايب الشنطة معاه. انا وعبد الرحمن كنا ندرس هون، ياما واقفين هون بهالزاوية انا وعبد الرحمن الصبح واكلين قتلة، ياما التأخير. على التأخير وعلى البوط ابيض واسود. كنا نلعب هون. هاي الساحة الترابية، ساحتين ترابيات بالمدرسة. تعالوا نورجيكم هونيك المي، في حدا جوا؟ ها هاي الهواء عم يلعب. الهواء. هاي مدرستي، هاي مدرستي. يا الله شو كنا نوقف هون حمات الصبح يوميا بدك تحيي العالم، يوم الاحد والخميس. هاي هون WC متطورين، حاطين لك WC وكذا. هاي هون الساحة الترابية بالمدرسة. أجيال تخرجت من هون، جزء منهم مهجرين وجزء منهم شبيحة. طبعا هلا أنا هون بشارع بأول العباسية من جهة مدرسة عمر بن كلثوم. هاي الحويرات، هاي العباسية، هاي أحد الشوارع، هاي مدرسة عمر بن كلثوم للبنات، تتذكروها طبعا. تعالوا نورجيكم إياها. هاي المدرسة، هاي المدرسة، هاي مدرسة عمرو بن كلثوم. أغلب الحماصنة بيعرفوها لهي المدرسة. وهذا شارع الرئيسي بالعباسية اللي كانت تمر منه السرابيس باتجاه السوق، تعرفوه. هاي المدرسة البنات من هاي الجهة. هذا شارع الستين. هون مرة بزمانات كنا حاطين عرضاي، شايفينها؟ هاي المدرسة وهاي الشارع وهاي الفسحة. هون كانوا يوقفوا عربايات يبيعوا أكل. طبعا يا حبايب القلب، احنا فتنا هسه على واحد من محلات حمص. شو اسم الارمة عندك هون؟ داير اشوف الارمة. هذا المحل، هاي الارمته شايفينه؟ اسمه سوبر ماركت القدور، قريب من الشارع الرئيسي وانت رايح صوب الجنائية بعد دوار بياضة. عمول لي فتحوا جديد 1 رمضان، معناته في ناس على حمص عم ترجع، وفي ناس عم تحاول تعمر بيوتها، وفي ناس عم تفتح محلات على قدها. في حركة بحمص يعني. ورانا دوار البياضة عبد الرحمن، وهيك احنا رايحين على شارع القاهرة. هذا شارع الجنائية، شارع كمان محلات مدمرة، في منها، في محلات هون فتحت، يعني في ناس رجعت فتحت عم تشغل حالها، ماشي الحال، بس بشكل عام الوضع تعيس يعني. هلا هون هذا الشارع، هذا الشارع هون مدمر، هذا الشارع هون مدمر، هذا هون على طريق جنائية على اليسار صاير، ولا شيء صالح للسكن هون. هذا الشارع اللي وراي هون، هذا شارع بيت حمالة خالي. دار بيت حمالة خالي صارت هون على اليسار. هذا شارع هون، الحارة مدمرة كمان، خالصة الحارة، ما فيها شيء، حارة ما فيها شيء، مدمرة. طبعا التقينا بحمزاوي منور، الله حي بيت شرقية كلهم يا اخي. منور، الله يكرمك، منور بوجودك، على راسك، الله يرضى عليك. خلينا.